اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. O Allah, increase us a light in the heart, brightness in the face, an abundance of sustenance, and love in the hearts of the servants, and forgive us and our parents, O the Most Merciful. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا
واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا نورا في القلب وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب العباد. واغفر لنا ولوالدينا
واغفر لنا ولوالدينا يا أرحم الراحمين.